واحدة من الشوربات الفرنسية وليست العربية. تمام، رح اقطعها بهذا الشكل عشان تستوي على السريع. 75 butter and 25 vegetable oil. ممكن فاتحة شو كده. بعطيها طعمه ولون. شوف اللون، شايفه؟ شوف كيف صار لونه. حطيت مكة تقريبا. لا.